صوت، لغتي نور، لغتي نور، نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي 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 دوما في العلياء، أعلام صرف وهجاء، نحو أدب والإلقاء، اسم وصف للأشياء. لغتي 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 أنت يا لغة القرآن، اقرأ رتل يا إنسان، املأ قلبك بالإيمان وبوحي الهادي المنان. لغتي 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 صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في